هاي هيك الشكل، هاي العلفة والسنارات، هذا البلد مال السمك تشكل هالشكل. وتقول بسم الله وتذب، هو بعد الرزق كله على الله، ونعم بالله العلي العظيم. هذا الشكل. وتقول بسم الله وتذب. يا الله، كلي كلي يا عزيزتي، لا تنقري بل ابلعي، يا ابلعي، لا تنقري بل ابلعي. الله عظيم كريم، يا الله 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 عظيم كريم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. يا الله، استفتاح خير إن شاء الله، استفتاح خير إن شاء الله. كلي كلي يا عزيزتي، لا تنقري بل ابلعي. قاعد آكل، قاعد آكل يا أمير. شوف أخويا بالعلب. الله يا اللي يحب الشاي يرفع ايده او يدوس لايك. هذا الشاي، هذا الشاي. اشرب يا امير، قاعد اشرب، قاعد اشرب. طبعا وصلنا الساعة 4:30. ابو محمد قال نروح ساعة، ساعة ونص ونرجع. اللي علينا الله ايش كاتب لنا نصيد، ان شاء الله نوثقها لكم. هي ساعة ونص، 4:30 وصلنا. الله شاهد، لا عبالكم ولا هاي، وإن شاء الله خير، والخير من ما اختار الله. مشكلة أن هذا المكان ما أقدر أذب بيه عودتين، عودة واحدة، لأنه محصور. شوف شلون صاير القصب جاي من هنا. إذا أذب اثنين راح تصير ورا القصب، وإذا أصيد سمكة الله وياك عبوسي. فمضطر أذب بس واحدة لحد ما أشوف شلون نرتبه، أشوف شلون نجي له غير جاية وأرتبه، وإن شاء الله خير. هسه مضطر أذب بس عودة واحدة، لأن المكان بعدني ما مجربه، هاي أول مرة أقعد بيه، فما يتسع إني أذب عودتين أو ثلاثة. الله عظيم وكريم. هاي على قولة عمار أبو العز، هاي بالنقادة. بالنقادة يعني بالطوافة، بالنقادة. الحمد لله والشكر. الله عظيم وكريم. شلون مخيطة خياط، هاي بالنقادة على قولة عمار أبو العز. تحياتي لك عمور أبو العز. الله يساعدكم. شلونكم اخواني محبين الصياد امير الشمري. طبعا هذا صيدي جرية واحدة، واحدة كيلو واثنين شفيات. طبعا هاي الجرية ما صورتها لان الدنيا ظلمة، والحمد لله والشكر. وهسه راح نروح، صارت 5:30، لان ابو محمد قال ما نطول، قلت له صار. مكانكم خالي ابو دعاء، ابو حسن، عمار ابو العز، علاوي. هاي صيدي جرية واحدة كاربية كيلو، اثنين شفيات. تحياتي لكل محبين الصياد امير الشمري، وهذا المكان الجديد. وهسه بقت بس هاي العودة دالمة، لميت الطوافة ولميت الغراض، وهسه راح نشيل. تحياتي لكم.